مستوى عالي، ينافسوا في كؤوس العالم، ينافسوا في دول كبرى. صحيت. باش هذه الاشياء هذه بالعلم كمال. بالعلم. بالعلماء كل، بالارقام، l'analyse vidéo، l'analyse، tout ça. احنا ما خدمناش في هذا الجانب، ما خدمناش. احنا جايين للمناصب في هذه الفيدرالية وفقط، يجي منصب ما يشتغلش يا اخي في هذاك. يا اخي لازم ندوا بهذا الناس هذو اللي راهم، فهمت، اداريين، لازم ندوا بهم. او قال لك بن عوده، قال لك الاداري في خدمة التقني. لا، الاداري بصح لازم ندد به يا اخي. معلش. لازم شوف كمال، احنا المناصب شغلتنا بزاف. لا، كتعترف بالحقره، راه هذا هو اللي خطير، فهمت؟ اللي خطير كتعترف بالحقره، وملي كتربح انت، نهار اللي كتربح انت كتقول ربحت، ونهار اللي كيربح واحد اخر كتقول ربحوه. نهار اللي كتخسر انت ما كتقولش انا خسرت بحال الرجال، كتقول خسروني. وحتى انا غنقول لك، من نهار اللي تربح ربحوك. شفت 2019 كانت الكاف فاسدة، و2018 كانت فاسده، و17 كانت فاسده، و16 و15 و14 و13 كانت فاسده. يلا زيد، اما كانتش فاسدة ديك الساعه. حقره سبتة ومليليه. ها انتم دابا ملي كتقعدوا في فزن بيضن كتفكروا سبتة ومليليه، فهمتي؟ ملي كنحكوا لكم على الدبره كتفكروا سبتة ومليليه، ملي كنبهدلوكم كتفكروا سبتة ومليليه، ملي كنحقروكم كتفكروا سبتة ومليليه، فهمتي؟ الحقر عنصر، اقسم بالله العظيم الا حاقرينكم. شد دابا حنا normalement لاعبين كره، غلبتو غلبنا، لعبتو لعبنا، ما لعبتو ما لعبنا، عادي كره. نتوما بغيتو ديروا فيها سياسه، باغيين ديروا فيها بان كذا. واه ابن عمي، كما كتسمع قاسامه انا اللي خلصتو، قاسامه 100 مليون. بعت واحد، بعت داك الارض نتاع جدي في تمركالت كاملة مع داك، دابا ما بقيت كنسال والو تما، انا اللي خلصت قاسامه. قلت له هذاك اللي كدا خسرو، يا واش بان لك حقرعه؟ هذوك الاهداف ديال الكاميرون في كاس افريقيا، داكشي الفضايح اللي وقعوا لكم في الكاميرون انا سببها، انا اللي قوست عليكم، انا اللي تكلمت مع ماسون بن باسون، عيطت له في التليفون قلت له ارى لي داك الكيان ديال الصوص ديالك كيدير لنا الخدمة تما في الكوت ديفوار كذلك. المهم حق نحقركم، يا واش بان لك؟ لا لا وقيل انا دابا داكشي مجد، هذا هو الشيء، هادشي اللي كاين دابا، فهمت؟ دابا هما خصهم يقنعوا راسهم بانه متآمر عليهم، وياه وتآمرنا عليكم ومن بعد زيد وحقرناكم وحاقرينكم وغنبقاو حاقرينكم، ايوا يلا زيد. موريتانيا حنا عطيناهم الرشوة، قلنا لهم زيروهم غلبوهم. الموزمبيق حنا قلنا لهم زنبقوهم. يلا زيد هادشي بغيتو تسمعوا، يلا وسير. ومازال غتحقروا. هما دابا العام الفايت ملي داو كأس النهاية وداو السوبير ما كانش القجع في الكاف، لا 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 لا، ما كانش القجع في الكاف داك الساعة، ما كاين فساد، ما كاين رشوة، ما كاين حقرة، حتى كيخسروا عاد كتبان لهم الحقرة والرشوة وفساد والقجع. العام اللي فات شكون اللي كان رئيس ديال الكاف؟ موتسيبي. شكون اللي كان حاكم l'Afrique بالمنطق ديالكم؟ القجع. وكي درتو ديتو للكاس ابني كلبون؟ كي درتو ربحتو ابني كلبون؟ زعما جبناها. ايوا داك الساعة يديروا لكم يشان الحكم، علاش ما رشاوش الحكم؟ صعيبة زعما، صعيبة يرشيو الحكم، ها؟ صعيبة يطيحوا لكم زعما، هذا القجع يطيحكم، صعيب عليه يطيحكم. كتلقاو ما تقولوا في هذيك. الربعة د الفاشلين، الربعة د الفاشلين. تخيل معايا بكية ديال اتاي دارت فيكم الفعلة. ايا دابا ابن عمي ديالي نمشيو نسمعوا شوية نتاع الفيديوهات، نشوفوا شوية نتاع الرياكشن مع شوية نتاع الفيديوهات. نسمعوا علي بن الشيخ. المشكل راهو دوكا في الصحراء الغربية. Il y a des pays qui ont soutenu le الصحراء الغربيه. نعم، معترفين بها كدوله. معترفين في هذوك البلدان، كي غدوه les athlètes تاعهم يلعبوا مع المغاربة ويدخلوا بهذيك، il faut qu'il y ait la même réaction، faut qu'il y ait la même réaction. يتم عزل. تسمى politiquement راك مع الصحراء الغربيه، بصح من بعد كي طيح معاهم تلعب بهذا الشيء. je comprends pas انا. ماهوش حل. لازم هاد البلدان شفتي شنو يديروا؟ pression مع هاد البلدان هادو، ويديروا من بعد هما la pression كان مش عارف شحال كاين من البلاد باش هاد الشيء يحبس، parce que il faut que ça s'arrête من القدام. ما نقعدوش هكذا les athlètes يبريباري وكذا، ومن بعد طب هنا يقول لك ما نلعبش ولا ما نلعبوش كاع. ما يلعبوش هذوك les pays اللي sont pour la liberté تاع les pays. شتي يا السي بن الشيخ، وليتي دابا تنظر وتدعو الى تكتل الدول التي تعترف بالصندلستان. وبالمناسبة راه تكلموا في برنامج اخر، للاسف قلبت عليه ما لقيتوش، على 13 دوله، يتحدثون على 13 دوله. هاد 13 دولة على المستوى السياسي اوقع الاتصال عطاف والدبلوماسية العطافيه تكلموا مع هاد الدول باش يزيروا الاتحادات ديالهم، باش يديروا انقلاب على الكاف. 13 دوله. بالمناسبة هاد 13 هذه باش كتذكركم ب 14 صوت اللي جاب زفيزف. عقلتوا على زفيزف ملي ترشح ضد هذاك الليبي؟ شحال جابت الاصوات؟ جاب 14، يعني 13 زائد الجزائر، مقابل شحال جاب الليبي؟ 38. bon، كاين 54 اتحاد، حيد 13 كتبقى 41، حيد الجزائر كتبقى 40. 40 اتحاد، دابا غيوليو 40 اتحاد ضد 13. وهاد 13 هو اللي كيتكلم، هما اللي كيتكلم عليهم دابا. هاد هما ما كاملينش 13 على مستوى الاعتراف بسانداليستان، فهمت؟ لان باش نشرحوا للاخوان ديالنا المغاربه، وإلا كان شي واحد ولا جوج من الجزائريين بعقلهم، نشرح لكم دابا المواقف من هادشي نتاع سانداليستان في افريقيا وفي العالم. كاين اللي مع المغرب، مغربية الصحراء، مغرب مغرب كامل، كيقول لك مغرب ما فيهاش نقاش. كاين اللي دار قنصليات، كاين اللي دار سميتهم مؤسسات اداريه، كاين اللي دار شراكات وداير investissement مالي في الاقاليم الجنوبيه، يعني اعتراف رسمي وفعلي واقتصادي وعملي بمغربيه الصحراء. عدد كبير نتاع الدول. دابا حنا خلينا غير في افريقيا، كاين هاد الدول هادي، وكاينه واحد الدول اللي كتقول لك لا، بحال الجزائر كتعترف بسانداليستان نيشان، كتقول لك سانداليستان هي اللي كاينه، وعندهم داكشي ديال رئيس سانداليستان، وزير سانداليستان، وزير التربية السانداليستاني، وزير، فهمت؟ هادشي عندهم بحال الجزائر، كيجيهم غير من تما من تندوف، راه ماشي كيجي من شي بلاصة اخرى ولا هادشي من تندوف، بين، فهمت، بين تندوف والجزائر العاصمه، فهمت؟ ما علينا. وكاين دول اخرى اللي neutre، neutre يعني كتقول لك انا غير معني، انا الامم المتحده، انا ما سوقيش، هذا السوق نتاع الامم المتحده. دول كثيرة وكثيره جدا، منها موريتانيا، واحد الحياد اللي نقولوا حنا حياد شي مرات كيكون ايجابي شي سلبي على حسب الميزان ديالها مع تبونستان، ولكن منها هاد سميتو. donc هما كيتكلموا على 13 دولة اللي الجزائر غتفورني الفلوس. كون متاكدين، راه قالها حتى سميتو، راه قالها بن الشيخ في واحد الفيديو واحد اخر، للاسف عاود ما سجلتوش عندي. بن الشيخ قال لهم في البرنامج التلفازي الجزائري، قال لهم اعطيو الفلوس. قال له الاخر ودي راه عطينا البرنوس ودرنا العيد الميلاد الموتسيبي. قال لهم لا، ماشي موتسيبي، اعطيو الاخرين، اعطيو الفلوس، اعطيو الفلوس. تونس وموريتانيا محايدة على حساب الفلوس اللي خداو تماما وهبه. donc ملي كيكونوا خداو الفلوس ولا كاين امتيازات ولا كاين ضغوطات معينة وابتزازات معينه، كيقول لك حنا محايدين، فهمنا؟ المهم بعدا كيقول لك حنا محايدين، كيقول لك الشغل نتاع الامم المتحده. ولكن الجزائر مع جنوب افريقيا مع وشي 4 ولا 5 ديال الدول الاخرى كيعترفوا بسانداليستان نيشان، سانداليستان كيعترفوا بها. منهم واحد الهبيل نسيت ديال اوغندا ولا ما عرفت ديال من، واحد الهبيل. كان شارف واحد الهبيل عندهم، هذاك حتى هو بحالهم، بحال تبون. لا لا، كنهضر على افريقيا، الموزمبيق يمكن، نعم يمكن، والله ما عقلت. ما علينا. اذا شوفوا دابا الان فين باغيين يمشيو، وراه مشاو. انا كنعطيكم خبر اكيد، الاتصال السياسي مع دول افريقية باش تضغط على الاتحادات ديالها الكروية اللي على الكاف واللي قلب الطاولة على القجع ولا على موتسيبي ولا على هذه الادارة اللي كاينه الان، اللي باغية تمشي بكره القدم الى الامام وهذه، فهمت؟ راه بداوها دابا. الدولة الجزائرية غتدخل دابا سياسيا فعليا وبعسكريين وسياسيين في هذا الشيء تاع كره القدم الافريقيه. والاكيد ان هذا الشيء راه زعما عارفوا القجع، ماشي انا اللي غنوريه له في تيك توك، فهمنا؟ عارفوا لا القجع ولا كاع الاتحادات الكروية الاخرى. والاكيد انه غادي هذا النوع نتاع التفكير العبيط غادي يجيب الويلات للجزائر في افريقيا، غيجيب لها الويلات، فهمنا؟ مزيان. اذا دابا غير باش الجزائريين يعرفوا الوزن ديالهم افريقيا، ها انتم باعتراف. اجي هذا ال live هذا راه مضروب، ما عرفتش كيفاش الصورة راها تتحرك. ما علينا. شكون هذا اللي كيصوني عليه؟ ايوا خويا مصيفط لي انا الايام في الفيسبوك ومصوني عليا رانا live اصاحبي. اوه مزيان ابن عمي، الله يحفظك شتي، وتحياتي لك شتي، وتحياتي لك. فين كنا ابن عمي؟ السوم. مرحبا بنت عمي، مرحبا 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 الغزال السوم، مرحبا. 13 دولة، 13 دولة، هذا هو الوزن الحقيقي للجزائر في افريقيا. باش تعرفوا راسكم الجزائريين الدولة ديالكم فين ولات الان على مستوى ما تسميه موازين القوى مع المغرب. 13 دولة اللي محسوبة مع الجزائر في هادش، وهاد 13 هادي كلها باستثناء جنوب افريقيا اللي عندها ندية مع المغرب وعندها يعني محاولات ديال الشد والجذب على شكون غادي يمشي لقدام في افريقيا، شكون غيشد افريقيا، شكون غيكون الواعر نتاع افريقيا بالاقتصاد ماشي بالبيع ديال البترول والغاز كما دايرين الجزائر. وبالمناسبة غادي نجي عند هذوك تبون اللي قال لهم نحن ثالث اقتصاد في الجزائر في افريقيا. تبون راه غير تزاد الثمن ديال الغاز والبترول. الجزائري البسيط العادي راه غير الثمن ديال الغاز والبترول طالع، داكشي علاش الميزانية والشكاره نتاع الجزائر الان عامرة شوية. اما زعما باش توهم راسك بان عندك اقتصاد ولا عندك ميزان اقتصادي ولا عندك نجاعه اقتصادية، غسل يديك ابن عمي، صافي غسل يديك. المهم حنا كنتكلموا دابا على مسائل اخرى. صافي يا علي بن الشيخ، انت دابا علي بن الشيخ دخلتي بغيتي تلعب خشين مع من؟ مع القجع، باش بصادي ولا بعطاف؟ مسكين والله العظيم الا كيضحكونا مساكن، اي هو كيستان والله لا يبقى. دابا بن عمي ديالي غادي نمشيو نسمعوا هذا. الجزائرية خط احمر، ان شاء الله ما تزيدش تلعب كاع البارون، نلعبوا غير بيناتنا، ما نلعبوش كاع في l'Europe ولا في افريقيا ولا في اي بلد كاع. صافي دخلت عليهم الزيت، بقاش داكشي ديال الماتش غنربحوا الطاس كدا، لا لا صافي حنا ما لاعبينش، فهمت؟ حنا ما لاعبينش. شتي داكشي ديال الطاس كدا دابا بدا كيتفشلهم داكشي، بداو يعرفوا بان ما كاين لا الطاس، مستحيل مستحيل تحكم انه الماتش يتعاود ولا شي حاجة سميتها اتحاد العاصمة ملعب محايد، مشات على عينيها ضبابه. دابا اش غيبقاو يقولوا؟ حنا ما لاعبينش كاع. تسمع دابا، شوف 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 شوفوا الخطاب كي داير، شوفوا الخطاب اللي كيدير الاعلام الجزائري. اسمع الترابط ديال الجمل، الفعل والفاعل والمفعول به. الفكرة زائد الفكره، ما كاينش. سمعوا سمعوا سمعوا، غنخليكم تسمعوا كامل ومن بعد نديروا التحليل. اسمع. الجزائرية خط احمر. ان شاء الله ما تزيدش تلعب كاع البالون، نلعبوا غير بيناتنا، ما نلعبوش كاع في l'Europe ولا في افريقيا ولا في اي بلد كان. يا خلاص يوسف، ليس من اصل المسلم هذا. انا اشوف زمن الرداءه يوسف، زمن الرداءه، لما تشوف يعني واحد يتحكم في شعب كما هذا، شعب شقيق كما المغرب، يتحكم فيه يهودي، انا ما نقول مهلوس يعني، ويا وزاد جاينا لك جا وزاد جاب موتسيبي. يا نيلسون مانديلا، والله يا زمان، يعني باش نقول لك تعدى حدوده وما يقدرش يتكلم لان عليه اشياء مخفية في المغرب، وخايف من الشيء هذا يفضحوه المغاربه. يفضحوه لانه ما عندهمش دين لا اصل ملة، يفضحوه. نعم. شتو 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 الجزائري كيفاش كيفكر، كيفاش كيعبر، كيفاش كيركب الجمل وكيتكلم على الهلوسه. ودابا المشكلة شكون نشر هادي؟ نشر هذاك المذيع سميتو يوسف بن سرباي ولا سرباي القهاوي ولا واحد يوسف كيدير فيها حتى هو زعما مثقف، واحد اللي مازال jeune، هو المذيع ديال هذا البرنامج. دماغه موسخ. عائشة راه حتى يكون تما دماغ بعدا عاد نتكلموا على الوسخ. شدي معايا الخط الله يجازيك بخير بنت عمي، حتى يكون تما دماغ عاد نهضروا على الوسخ. دابا حنا حتى نتفقوا بعدا بان كاين دماغ. علاش؟ لان ما كاينش ترابط، ما كاينش فكرة محطوطة هكذا فيها 3 دقائق 4 دقائق. كاين سميتو التفريشه النظرية، كاين الاستدلال، كاين المقارعه والمقارنة، والو. سمعوا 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 سمعوا، ما كاينش حتى الفاعل مع المفعول به، ما كاينش. احمر. ان شاء الله ما تزيدش تلعب كاع البالون، نلعبوا غير بيناتنا، ما نلعبوش كاع في l'Europe ولا في افريقيا ولا في اي بلد كان. يا خلاص. صحيح، هذه جملة، هذه جملة، هذه واضحة، هذه جملة. السيادة الوطنية خط احمر، ان شاء الله كاع ما نلعبوش بالون، ما خصناش من اوروبا، ما خصناش من افريقيا، نلعبوا غير بيناتنا. هذه فكرة مزيان. دابا هذه الفكرة هذه خصها يا اما تتعزز بفكره اخرى او تتخلص منها عبر الاتيان بفكره اخرى مضادة موازية مدعمه. لا، شوف دابا فين غيمشي، فين غينقز. يوسف، ليس من اصل المسلم هذا. انا اشوف زمن الراد. ليس من اصل المسلم. تخيلوا معايا واحد كيلعب على الكره كيقول لك ما بقيناش غنلعبوا، صافي حنا ما خصنا لا اوروبا لا افريقيا، حنا نلعبوا بيناتنا. ليس من اصل المسلم. واش كاع المسلمين ما يلعبوش في اوروبا؟ اعطيني ال logique دابا، ما علاقة المسلم باللعب بيناتنا؟ دابا واش كاع المسلمين غيلعبوا غير بيناتهم؟ واش حتى باكستان، حتى افغانستان؟ اشرح لي، انا ما فهمتش، انا ما فهمتش من اصل المسلم، ما فهمتش. الشيعة واش داخلين ايران؟ شنو؟ زيد اسمع اسمع. لا يوسف، زمن الرداء، لما تشوف يعني واحد يتحكم في شعب كما هذا، شعب شقيق كما المغرب، يتحكم فيه يهودي. اسمع، زمن الرداءة، زمن الرداءة يا يوسف، كما تشوف شعب شقيق يتحكم فيه واحد كما هذا. شكون هذا؟ ما نعرف. هذا ما هضروش عليه. هذا ماشي مثلا نقولوا حنا كانوا راه عنده في راسه هو. اقسم بالله العظيم الى الاثار ديال الهلوسه، اقسم بالله الى الاثار ديال الهلوسه.